السلام عليكم شباب، ان شاء الله تكونوا بصحة جيده. معكم فريق reaction في فيديو جديد و reaction جديده. صنيعي لاح track البارح featuring مع واحد رابر سميتو اركيتك. غنشوفوا هاد ال track هذا ديال الصنيعي featuring. ال track ما شفتوش داكشي علاش، حيت تلاحو عند هاد الرابر هذا، يعني هاد الرابر هذا هو اللي داير feat مع ارتيزان. okay شباب، يلا نشوفوا هاد ال track هذا، let's go. يلا شباب شوفوا جرعة ديال الكورتيزول، هو سميه ديال ال track، ناخذوها عندك غير نتنفخو ولا كيمعني بها هو ان، حيت عارفين الكورتيزول كياخذوا الواحد كي بحال المورفين، بنادم تيتكالما. okay، ولكن قبل ما نضغطوا على play نزل اشترك في القناة الى اول مرة تشوف فريق reaction ودعمنا، شكرا. الا بغيتي تدعم القناة باش نديروا في المحتوى، نحسنوا من المحتوى، و like، عطينا رايك في التعليقات بطبيعة الحال. okay شباب، يلا check the mic، check the sound، check it up، check it up، yo yo. عطينا play استاذ. اي كورتيزون in the house، اركيتك feature MC ارتيزون. خليها تجي وحدها boy، ما تسييش تكون deep، تستعرف بالغلطة donc ما تسماش رونديد. عشنا فيستي في les calories، الواقع مور على métaphore، البنادم يجري مور الصوردي وفوق كتافو fortune ويد. فهمت علاش؟ واش هاد الصوت عندك لو top عندك اخويا اركيتك؟ راه ما كانش top، راه ما غيديرش مع ارتيزون feat. واخا كاين هاد ال plan هذا ديال مثلا تيكون فنان مثلا معروف وهذا تيدير مع واحد رابر صغير ولا مع فنان صغير باش يخلصوا كاع، يقدر يخلصوا ويطلع، ولكن راه بالي الصوت ناضي. خليها تجي وحدها boy، ما تسييش تكون deep، تستعرف بالغلطة donc ما تسماش رونديد. عشنا نفيستي في les calories، الواقع مور على métaphore، البنادم يجري مور الصوردي وفوق كتافو fortune ويد. فهمت علاش اللي مخدمناش ال corvée، عزف موسيقى كورتيزول بطوال ديال ال torture، تلكم قدام ال départ عور صبيعيهم. عرفتي الصوت فيه واحد l'énergie feeling vibe top اخويا، top. كاينه اركيتك ماشي مشكل معاه، اول مرة غادي السمية غادي دير décalé. عرفت زمانايو بالورقة وقارف. شنو؟ علاش اللي مخدمناش ال corvée، عزف موسيقى كورتيزول بطوال ديال ال torture، تلكم قدام ال départ عور صبيعيهم décalé. عرفت زمانايو بالورقة وقارف بحر افكارك torpille، حرب داد فورميك خلص لي طارف، تولد les anticorps والسمي و les vitamines، تبدا من ديكارت العزلات ديال ال débat، débat ديال ال détail وبال détail كتبني. lyrics flow عنده top، lyrics ناضين، يا سلام يا سلام. او عطاني واحد l'énergie، الصوت واصح. empire ما ينفعك بومبي لا شعلت في ال camping، كل ما يزيد ال bénéfice يزيدو مع les rancunes، طريق بليس تابسوربي لقطة سمي لا فوندي تايا، وطيح في الضيق من غير العالي حد ما يقوم بيك. حنا les fantasies بلا من غير العالي حتى واحد ما يقوم بيك، يا وطيح في الضيق من غير العالي حد ما يقوم بيك. حنا les fantasies بلا folie اندالي ما بولد كامباري مشي هادي يا يداي بالفونتاي تلعب لك المونتال ولادك كل ساي ماني يا مالاد مالاد. لا سمحوا لي عجبني الرفران. يا يداي بالفونتاي تلعب لك المونتال ولادك كل ساي ماني يا مالاد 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 جيت نرف يا رديك مالاد مالاد مالاد. شريكي في الراب دي كارنيفال بيج اب لي بوت اللي جابتها معانا ابي باكي ميتسوناري توكوغاوا كي ناروتو اوزوماكي رابي لاكي كي اوباما كاما لي انديكابي طيحو كاو كاو باقي نبوسو الواوا كاوا كاوا. عرفتي هاد التايب بيتس هذا خدمو فيه كا ام برودو تشيكس. واو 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 على دخل كي دايرة صنايعي، اما سماو صنايعي تا صنايعي يا صاحبي، صنايعي صنايعي صنايعي. باكي ميتسوناري توكوغاوا كي ناروتو اوزوماكي رابي لاكي كي اوباما كاما لي انديكابي طيحو كاو كاو باقي نبوسو الواوا كاوا كاوازاكي خوكي باكي فلوي كيما بينك فلويد ماشي بينك بوي بالك كيما ماي وذر. جرعة ديال الفلوات زيد على ال track ديال ديال سميتو راه هادشي مع هادي الانترنت عندي ناقصه، راه هادشي من قبيلة هو كيتابلودا. واه شنو ال track اللي درت دابا؟ تا نسيت دغيا نسيت. واو واو على track نساني دغيا نسيت. جرعة ديال سميتو مع الدازي تا هو لاح track، تا واحد الجرعة ديال الفلوات، ودابا ال track هذا تا هو واحد الجرعة ديال الفلوات، لا من ارتيك ولا الصنيعي. top top top. uppercut لحنا الانك بار باردي طون كتبهم فاسي راسي كالي كول كاسي موسي كل الناس اللي تشوفها نتايا واصله بلا واسطه لا روتين زيد حط الفاصلة نبوجي لبلاد الكاستا. كما تد مارش باردي طون كتبهم فاسي راسي كالي كول كاسي موسي كل الناس اللي تشوفها نتايا واصله بلا واسطه لا روتين زيد حط الفاصلة نبوجي لبلاد الكاستا. حنا لي فانتازي بلا فولي اندالي. كوبلي توب ديال الصنيعي، كوبلي واعر، كوبلي واعر. واش بيكا دازينيت اللي دوينا عليه ولا لا؟ المهم باللي واش بيك ولا ريسبي. ما قلت كومباري مشي هادي يا تداي بالفونتايت لعب لك على المونتال ولادك كل صاي ماني يا مالاد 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 جيت نرف يا رديك مالاد مالاد مالاد. مهيب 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 هذا الرفران هذا مهيب. لك على المونتال ولادك كل صاي ماني يا مالاد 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 جيت نرف يا رديك مالاد مالاد مالاد. top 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 top، خدمة واعرة، خدمة نقية. وعلى vibe فيه ال track هذا، يا سلام. هذه هي الخدمة، ما دير فيه ديرو مع الكبار باش تطلع. يا سلام، عطيتينا هاد الجرعة ديال الكورتيزول اللي شبعانه فلوات. يا سلام، top نار. كاين فرنسا هذا مسيني مع نار، يقدروا يضربوا لنا ب copyright. الله يسر. يا سلام يا سلام يا سلام، هذا صاحبي كوبلي واعر مزيان. من بدا هاد الاركيتيك هذا هو اللي بدا، والصنيعي دار الكوبلي الثاني، ولكن راه بحال تبدل ال track. كملوا كملوا كمل ليه ال track، ولكن راه ابدعوا في ال track هذا. تحية الصنيعي وتحية الاركيتيك والتحيه لل prod اللي داروها التايب بيتس هذا جوج ام بي بيتس وسميتو، يعني بدعوا في ال track. المهم شباب قولوا لي كي جاكم نتوما الكورتيزول، تعليقات ودعم القناة الا بغيت تدعمها بشكرا، راه كاين داك القليب. اشترك في القناة بطبيعة الحال الا عجبتك reaction فريخ و like. نشوفكم في فيديو اخر. Peace and love. السلام عليكم.